السلام عليكم الاخوات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم عندي في القناة تعلمي في دارك. اليوم ان شاء الله واحد الصديقة معنا في ال groupe طلباتني باش نعمل ليها واحد الفيديو على ال gourmette. انا كنت نفضل صراحة ال gourmette نخدمها لكم على جوج شعرات او على هكا جوج او العقيق النمرة 2، ولكن بالنسبة للاخت عندها العقيق النمرة 4، بغات الطريقة ديال العقيق النمرة 4، وبالنسبة للحرير بغات الخيط يكون على 3. وحبيت باش غنعمل ليها هذا الفيديو خصيصا، ونتمنى البنات حتى هما باش غادي ان شاء الله يستافدوا من هذا الفيديو، حيت الطريقة غيكون عندي بحال اللي كتخدموا العقيق على 3 بحال على 2. المهم هو الطريقة ديال الخدمة وكيفاش تخدموا هذا ال gourmette. المهم نبداو على بركة الله، بسم الله. هاد الثوب هذا البنات راه غا échantillon، كيف كتلاحظوا راه غا طريف ديال الثوب باش نوصل لكم الفكرة ديال هاد ال gourmette. الا عجبكم الفيديو ما تنسوش تبارطاجيو مع الصديقات ديالكم باش تعمل فائدة على الجميع. وقبل ما ننسى البنات، المهم اي حاجة بغيتوها فتعلموا ليها خليوا لي في ال commentaire وديك الساعة نعملها لكم، اي حاجة في الصنعة. ندوزو الخدمة ان شاء الله. يا بسم الله. غادي نضرب واحد شوية هكا في الثوب، غنشد غير شوية في الثوب، غنضرب الغرزه الاولى، نثبت الخيط بحال هكا، غادي ندور الخيط بهذه الطريقة وغادي نضرب في الثوب اللي مقاد معاه. غادي نحاول ان شاء الله نشرح بالنسبة للمبتدئات بحال هكا. غادي نعمل هنا شي جوج غرزات هكا، جوج غرزات اللي غادي نعمل هاد الطريقة هذه. غادي ندور الخيط هكا الفوق، غادي نخدم الغرزه الاولى بحال هكا، الغرزه الثانية بهاد الطريقة. غادي نضرب هنا في الثوب في الاسفل وغادي نرجع في نفس السطر. الا بغيتو تبداو بالعقيق من هنا ممكن تبداو. انا غادي نخدم جوج سطوره، غادي غنطلع وغادي نهبط باش غادي نخدم لكم العقيق هكا. غادي نضرب في هاد العين حتى هي. شوفوا معايا الطريقة كيفاش كندور الخيط. غادي نضرب في الثوب بحال هكا وغادي نهبط عاوتاني، غنضرب في نفس الغرز اللي عملت، جوج ديال الغرزات، ها الاولى ها الثانية. دابا انا خدمت عادي جوج غرزات عاديين. دابا اللي غتركزوا معايا غادي نضرب هنا في الثوب، ها هي المرحلة الاولى، ركزوا معايا هنايا بحال هكا. غادي نضرب جوج المرات في الثوب. انا ضربت المرة الاولى، غادي نرجع نضرب المرة الثانية. هذه هي اللي خاصكم تركزوا معايا البنات فيها بحال هكا. انا ضربت جوج ضربات في الثوب. هنايا البنات لاحظوا معايا الخيط هنايا هو مطوي هنا على جوج. اش غادي نعمل؟ غادي ناخذ واحد العقيقة، ولكن ما غتهبطوش في الخيط، عقيقة غتخليوها غير هنايا بحال هكا، خليوها عند راس البرة، ما تخرجوهاش من هذا الخيط. تبعوا معايا مزيان العقيقة، شوفوا فين تخليوها بحال هكا، خليوها قريبه للبره. اش غادي نعمل؟ غنجي غادي نضرب في هاد الغرزه الاولى بحال هكا. شوفوا العقيقة فين كاينه بحال هكا، بهاد الطريقة. هاد الطريقة هذه كيجي فيها العقيق هكا مقاد، كتبقاش كل عقيقة كتشوف الجهة. هنايا صافي، من بعد ما خدمت الغرزه الاولى غادي نجي لهاد الغرزه الثانية، غادي نخدم فيها بحال هكا وغادي نضرب في الثوب. بحال هكا. فاش كتضربوا في الثوب غنجي لهاد الفراغ اللي عندي هنايا، لهاد الغرزه هادي غادي نضرب فيها باش كنحاول كنقاد السطوره. هاني ضربت فيها، غنرجع غادي نضرب في الثوب بهاد الطريقة هادي بحال هكا. غادي نرجع عاوتاني لهاد الفراغ وغادي نضرب الغرزه الاولى وغنرجع لهاد الفراغ باش نعوض دوك الغرز، غادي نضرب الثانية. دابا غادي نضرب في الثوب عادي. هنا في الاسفل، وحسبوا معايا دابا فاش هبطت غتحسبوا معايا شحال من سطر غادي نعمل. غادي نبدا طالعه دابا، غادي نضرب في هاد جوج غرز، ها هي الاولى هاد الثانية. دابا غتبداو تحسبوا، انا غنضرب في الثوب، يعني دابا غيتسمى هذا دابا سطر عندي، يعني سطر انا خدمت فيه. كنرجع دابا في السطر الثاني، غادي نهبط عادي، غنخدم simple بحال هكا، وغادي نضرب في الثوب. ها هو السطر عاوتاني، غنزيد سطر اخر، ها واحد ها زوج، غادي نضرب هنا في الثوب. هنا صافي غنكتفي بهذا القدر هذا بحال هكا. هنا البنات ركزوا معايا، شوفوا كيفاش كندور الخيط. غادي نحط الخيط بحال هكا، وغنجي لهاد الفراغ هذا من الفوق هكا ديال هاد العقيقة، وغادي نضرب، غادي نحبك الحبكة الاولى بحال هكا. شوفوا الطريقة كيفاش كندور الخيط. وغادي نجي عاوتاني غنعمل هنا نفس البلاصة الحبكة الثانية بحال هكا، وغنجي عاوتاني تحت من هاد العقيقة وغادي نحبك، ها هي الاولى، وغادي نعمل هاد الثانية. 4 ديال الحبكات اللي غادي نعمل هنايا ديال الكورميط. بهاد الطريقة هذه اش غادي نعمل؟ غادي نخدم عادي في الثوب، ها الاولى، وغنرجع نضرب جوج ضربات في الثوب. غادي نضرب عاوتاني الضربة الثانية في الثوب، جوج ديال الغراز في الثوب. عقلوا معايا مزيان، هذه راه مهمة الطريقة. هاد الطريقة كتجي زويونه في ال gourmette. وحتى العقيقة باش لاحظوا معايا، العقيقة ما كيبقاش الخيط تعواج هكا ولا هكا، العقيق كيمشي مقاد. هانتوما دابا اش غادي نعمل؟ غادي نشد عقيقة كما عملت الطريقة في الاول، غنخلي العقيقة غير هنايا ما تهبطوهاش بحال هكا. دابا هنا غتلاحظوا اش غادي ندير، ما غاديش نجي للغرزه الاولى ولا غنجي الوسط هنا ديال هاد الحبيك في الوسط، وغادي نعمل هكا عقيقة في الوسط. غادي نرجع نضرب في هاد الغرزه الفوقانيه، نزير شوية هكا، غنضرب في هاد الغرزه الفوقانيه بحال هكا. غادي نضرب في الثوب بنفس الطريقة. بحال هكا. غادي نرجع نضرب في هاد الفراغ اللي عملت باش نعوضو الغرز هكا. غنرجع غادي نضرب في الثوب بحال هكا. غندور الخيط وغنرجع نضرب في هاد الفراغ اللي عملت بحال هكا. نعاود الاسفل ديال العقيقة باش نعمل الغرزه الثانية. صافي غادي نضرب دابا في الثوب. حاولوا هنا في الثوب كما كنشرح لكم، حاولوا تقادوا الضربات كي الفوق كي لتحت في الثوب. هنا دابا صافي غادي نزير الخيط بحال هكا، وغادي نخدم في الغرز اللي عندي. وحسبوا معايا السطوره عاوتاني، ها هو السطر الاول بحال هكا، كنمشي عادي دابا simple كنخدم. ها هي الاول، دابا هذا هو الثاني فاش هابطة. كنفضل تعملوا العقيق يكون غير على جوج ولا ثلاثة، حيت هذا العقيق على 4 راه كبير. هنايا غادي نضرب في الثوب وغنرجع في السطر. بحال هكا. غادي نرجع نضرب هنا في الثوب الفوق. حاولوا دائما فاش تضربوا هنا في الثوب الفوق حاولوا تجروا لتحت، فاش تضربوا هنا في التحت حاولوا تجروا الفوق. ها هي عادية دابا، شوفوا معايا هنا دابا عاوتاني غندور الخيط هكا باش غادي نحبك، وغندير هكا. شوفوا معايا ها هو عندكم هنا فين تخدموا. كنجي لعند العقيقة هنا وكندير ها هي الحبكة الاولى، كندور الخيط الحبكة الثانية في نفس البلاصة. بحال هكا، وكنجي تحت من العقيقة وكنعمل ها هي الحبكة الاولى، عاوتاني الحبكة الثانية، يعني 4 ديال الحبكات، وكنرجع كنضرب في الثوب. جوج ديال المرات ضربت الاولى، غنرجع نضرب الثانية باش تجينا العقيقة مقاده وواقفه. ها هي دابا غنركب عقيقة بحال هكا. غتخليو العقيقة بهاد الطريقة هذه، وغتجيو النص ديال هاد الحبكة اللي عملتو النص بحال هكا، وغتثبتوا العقيقة. غتجيو عاوتاني للغرزه الاخيرة وغتخدموا فيها بحال هكا. صافي غير كتخدموا في الغرزه الاخيرة كتضربوا في الثوب. ها هي ضربنا في الثوب، غترجعوا تضربوا فيها باش كنعوضوا نقادوا بحال اللي كنزيدو كنقادو في هاد الجهة ما بين التحتانيه والفوقانيه. كنعاود كنضرب في الثوب بحال هكا، وكنرجع كنضرب هنايا، وصافي كنعاود تاني كنضرب غرزه هنا. طريقه اسهل طريقه وكتجي فيها ال gourmette زويونه البنات. هنا عاوتاني غادي نضرب في الثوب الضربة، هانتوما ضربت غير وحده دابا حيت غادي نعمر، غنضرب دابا في هاد جوج غراز. فاش كتضربوا في الثوب كتبغيو ديروا العقيقات كتضربوا جوج مرات هنا في الثوب. دابا هذا simple، دابا غتخدموا شي 3 سطور بحال هكا. ها هو الاول هو هذا اللي طالعه فيه دابا، هانتوما حسبوا معايا. الثاني هو هذا اللي هابطة بحال هكا، كتضربوا في الغراز عاديا. هذا هو السطر الثاني بحال هكا. السطر الثالث هو هذا دابا. صافي كطلعوا كتحبكوا، ها هي الاولى الثانية، هذا هو السطر الثالث دابا بحال هكا بهاد الطريقة هذه. هنا دابا صافي غتحبكوا، غتعملوا عاوتاني جوج ديال الحبكات. هنا راه تشنتف ليا الخيط هكا، ها وحده ها جوج. كي قلت لكم هذا راه غير شونتيو، 3 ها 4، يعني جوج حبكات فوق العقيقة وجوج حبكات تحت العقيقة بهاد الطريقة هذه. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وتبارطاجيوه مع الصديقات ديالكم. الله يسهل عليكم، تخليو لي معكم j'aime الا عجبكم البنات، خليو لي في ال commentaire قولوا لي الراي ديالكم.